هذا خطك؟ خلينا خطك. من اسعد ايام المحب ملقى الحبايب مريت. تجنن هاي البضاعة، خلي أرتب بعد. شنو هاي؟ كم مرة قلت له الفلوكي يا الله لا تشمر أوراق. شنو هاي؟ إيدي ثقيلة بس ضربتي حلوة وجميلة. منو أني؟ اقول لك لا يابا. ترستيها نفوط؟ لا. لا يابا، أنا شو ما أعرف. والله العظيم انت فد وحده. هاي شكو هاي؟ هاي شنو؟ هاي شنو السالفة؟ شكو. من تعرس تتباهى بيه وبشغلي. منو اني؟ هاي شنو هاي؟ خنقتيني خنق. بس اوقف قبل لا اكل هاي الخيارة. وهاي شنو هاي؟ ايش خالب راسك؟ ما تقول لي هاي شنو؟ هاي مهنتي مهنة واحد من الأنبياء. منو أني؟ حتى تفكر. بس ظن عطوة. شوف فلوكي، هسه باقي بس اضيف له بهارات الهندية وتكتمل الخلطة. تمام؟ خنقتني. خلينا نشوف. اي هاي هسه تكمل الخلطة. اشوف يقول لك بالمليم احفر وبالمليم اقص وبالمليم اشد. منو اني؟ يلا جيبي فلوسها، دي جيبها طارق، جيبي فلوسها يلا. شنو هالورقة؟ تجيلي وصلة وحدة أقصقصها وأفلشها وببيتك تصير تحفة. منو أني؟ جيب لي فلوس يلا. شو تسوي بالصوبة يابا؟ أصلا الدنيا حارة. شو هاي؟ شنو هاي؟ أصابعي لو سودة لو محناية لو ماكو. منو أني؟ بعد تاكل؟ معود خنقتينا خنق كافي عاد. وقف خلينا نشوف شكو هاي. كلها خيار وطماطم. شنو هاي؟ شبيك؟ أخطط وأصمم على مزاجك ألملم. منو أني؟ يا بداك موتتني وانت الخلطات مالتك هاي ما اعرف من تجيبها والله. شنو هاي الخلطة؟ هي غير خبطه تبييض الوجه يسموها. بس هاي قبل لا أروح. عوفينا عاد، عوفينا، خنقتينا خنق يا ولد. فوزيه. طيب يلا يلا، يا بس ولد روح. بس هالخيارة. تعال. هذا تعال. خاطر تعال. الله، ما تعال أريد. وياي، تعال. ضعفان ضعفان. يا ضعفان. سودة علي ضعفان والله، حسدوك. روحي يا بس اجيك. مساء الخير احبتي المشاهدين، وحلقه جديدة من برنامج محلتنا بالجزء الثاني. اجينا لكم مرة ثانية مثل ما وعدناكم بالجزء الاول ويا الشيف خلدون. طبعا رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية يا رب. مرحبا فوزيه. هلا هلا، شلونك فلوك؟ شفت حاسدي والله. كلش. يقولون علي السمين، يا سمين ده هذا باع جلد وعظم. هذا جلد وعظم بنظرك؟ بعيني بعيني غزاله. مشاهدينا الكرام، احنا منتظرين مكالماتكم، لا تنسون تدزون SMS ات على الارقام اللي راح تظهر قدامكم على الشاشة. ايش قد ما تدزون SMS ات اكيد كنترول راح يرجع يخابركم حتى تشاركون ويانا وتفوزون بالمبالغ النقدية الكبيرة اللي موجودة بمحلتنا، وايضا بليرات الذهب. ولا تنسون الجوائز الكبرى اللي هي 4 سيارات، كل اسبوع سيارة جديدة موديل 2024. وايضا لا تنسون تفوتون على صفحتنا على الفيسبوك وتجاوبون على سؤال الحلقة بالجزء الاول من برنامج محلتنا ويا الشيف خلدون. السؤال ايضا موجود على الصفحة، بعد شوية راح نسوي السحبه هناك، اكيد واحد من عندكم راح يفوز ب 100,000 دينار عراقي. وعندنا السؤال الثاني بنهاية الحلقة هاي راح نسويها السحبه، واكيد همنا واحد يفوز بالجائزة الكبيرة كلش مثل البارحة ما شفتوا. يعني كل واحد بمحلتنا راح يتصل ما يطلع بيها خسران نهائيا، عندنا جوائز هواية، جوائز قيمة وملايين ملايين ملايين. طبعا طبعا، ويا الليرات الذهب اكيد لا تنسين. زين مشاهدينا الكرام، ايضا فوتوا على صفحتنا راح تشوفون ال live محلتنا موجود هناك. نريد التعاليق تنزل كلش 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 هواية، لان اكيد راح تفوزون بجائزة كلش قيمة، لان ابو المالية راح يضاعفها اكثر واكثر واكثر. ايضا مثل ما شفتوا البارحة واحد من الفايزين كان فايز ب 200,000 دينار عراقي. ما نعرف اليوم ايش راح يكون، ممكن تكون اكبر واكبر واكبر. كم اكبر وكم كلش قال فلك، اللي يعرف خليه يجاوب ب comment. لا كذب كذب، لا الشاطر. اذا مشاهدينا الكرام، اقول لكم مرة ثانية فوتوا على صفحتنا على الفيسبوك وجاوبوا على الاسئلة اللي موجودة هناك، لان ما بقى شيء راح نسوي السحبه الاولى اللي هي سؤال الحلقة كان شنو اسم المقهى اللي يقعد بيها فلاح من مسلسل قصة؟ اكيد الجواب عرفتوه وهوايه من عندكم مجاوبين عليه، وهو دندش. خو ما قلت شيء غلط. حشاك. صحيح؟ ليش صح؟ لان هواية تعاليق جاية وهوايه قالين الاسم هو دندش، الاجابة اكيد صحيحه. تشوفها بعد شوية؟ بعد شوية اكيد راح نسوي السحبه على السؤال هذا. زين. والسؤال الثاني اكيد قبل نهاية الحلقة راح نسوي السحبه عليها حتى نشوف منو اللي راح يفوز ويانا. زين. ناخذ اتصال؟ يلا. ناخذ اتصال. الو. الو. رمضان كريم. السلام عليكم. وعليكم السلام. علينا وعليكم يا ربي وعلى كل الأهل. من ويانا؟ سعدية جلدي. سعدية؟ هلا بسعدية. سعدية من وين؟ رمضان كريم عليكم. أجمعين يا ربي، علينا وعليكم يا رب. من وين تتصلين سعدية؟ من واسط. من واسط. من واسط، تحياتنا لأهل واسط كلهم يا سعدية. هلا بيك. سعدية متابعتنا من زمان؟ نعم. ايش قد يعني تقريبا؟ من هواي والله، من زمان. كلش من زمان. هم قال كلش. نعم. يلا لا عاد سعدية، خلينا نبلش المسابقة. نعم. السؤال يقول يا سعدية. يلا. نعم. خليني اختار السؤال حلو بسيط جميل. ما هو أكبر المحيطات وأعمقها؟ هل المحيط الهندي أم المحيط الهادي أم المحيط الأطلنطي أم المحيط الأطلسي؟ الهادي. الهادي، إجابة صحيحة يا سعدية. يلا يا سعدية، منو تحبين أكثر شيء بالمحلة؟ أني. أم ملك. منو؟ أم فلك. أم فلك. أم فلك. يوم. يا هلا يا هلا سعدية، شلونك حياتي؟ رمضان كريم عليك. ألو. ألو، تسمعيني؟ نعم. حياتي رمضان كريم عليك. وعليك. حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون الفطور وياك؟ الحمد لله تمام. حياتي عندي 21 و22 و23 و24، اي صندوق تختارين؟ 24. 24، خلينا نشوف 24. 24 ربحتي ويانا 100,000 دينار من بنك مصرف العراق الأول يا FIB. سعدية. ألف ألف مبروك يا سعدية، ربحتي 100,000 دينار عراقي مقدم من مصرف العراقي الأول. ألف ألف مبروك. مبروك عليك. تنزلين التطبيق اسمه FIB، تنزليه يمج بالتليفون، تسوين حساب هناك، التطبيق والحساب يكون ببلاش، ما راح تدفعين اي شيء. من تنزليه اوتوماتيكيا هذا المبلغ راح ينزل على حسابك على الموبايل وتصرفيهم بالعافية يا رب. شكرا جزيلا على اتصالك سعديه. مشاهدينا لا تنسون تدزون SMS ات على الارقام اللي راح تطلع قدامكم على الشاشة. وايد يسالوني يقولون شلون نشارك. شباب احبتي المشاهدين، راح تشوفون ارقام تليفونات زين كورك اسيا، هاي الارقام تدزون عليها SMS، من تدزون SMS راح يرجع لكم كود تحافظون عليه، الكنترول اوتوماتيكيا راح يخابركم حتى تشاركون ويانا وتفوزون ويانا. يلا كثروا تعليقاتكم مشاهدينا وكل من يتابعنا بمحلتنا، كثروا من التعليقات، رمضان سوا. وايضا اكيد هذه التعليقات الهواية راح تخليكم مؤهلين انه تربحون ويانا بالجائزة الكبيرة. أكيد. اللي هي واحدة من السيارات اسبوعيا. اكيد 100%. فننتظر تعليقاتكم، واكو سحبه ايضا بنهاية البرنامج راح نشوف بها اكثر التعليقات والاجابة الصحيحة. نريد تعاليق هسه تنهال علينا على الفيسبوك، على حلقة ال live اللي موجودة على صفحتنا على الفيسبوك، حتى تفوزون بالجوائز القيمة اللي موجودة ويانا بمحلتنا. خلونا نشوف ابو المالية ايش يريد. اليوم من وقت. الو حلو، okay تمام شكرا. اذا جوائز المحلة صارت مضاعفة أكثر. كان عندنا جائزة سؤال الحلقة اللي هي الجزء الأول من محلتنا. سؤال الحلقة الجزء الثاني من محلتنا اللي هو بال11، بعد شوية راح نسوي السحبات مالته. طيب السحبة الثالثة اللي هي ايش قد ما تعلقون على ال live اللي موجود على صفحتنا على الفيسبوك، live محلتنا، الحلقة هي رمضان سوا، أكيد راح تفوزون ويانا. واكو سحبة رابعة اللي هي share ال live، ايش قد ما تشيرون ال live، share ال live واربح، يعني سووا مشاركة. اكيد يعني يسوون مشاركة بالضبط، اللي هو تسوون مشاركة عندكم راح تفوزون ايضا بجائزة نقدية كبيرة جدا. يلا ناخذ اتصال. يلا الو. الو الو، مساء الخير. مساء الخير، رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله. من ويانا؟ برغام عباس. العفو، الاسم؟ برغام عباس. برغام، يا هلا ببرغام، شلونك برغام؟ حياك الله، رمضان كريم. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. من وين برغام؟ من بغداد. من بغداد، وين من بغداد؟ الكاظمية. من الكاظمية، وين من الكاظمية؟ لا لا ده شاقة. شلونك برغام؟ الشط. خير خير. أول سؤال، ايش فطرتوا؟ برغام. تشريب دجاج وتمن. بالعافية. أقول لك تمن أحمر لو أبيض؟ بس لا أحمر. لا والله أبيض. أبيض، الحمد لله والشكر، كلها كانت حمراء اليوم. الله يحفظك. ألف عافية يا برغام. يلا برغام، نسحب سؤال؟ يلا توكل على الله. يلا نشوف سؤالك يا برغام شو يقول. ما هو الحيوان الذي يستهلك أكثر من 100 لتر للشرب بالمرة الواحدة؟ 100 لتر ماء، شنو الحيوان اللي يستهلك أكثر من 100 لتر ماء من يشرب بالشربة الواحدة؟ هل هو الفيل أم كلب البحر أم الجمل؟ الجمل. صحيح، إجابة صحيحة يا برغام، اللي هو الجمل. يلا يا ضرغام، من منو تحب تاخذ جائزتك؟ المختار. يلا مختار. هلا بضرغام. بدا مختار، استلم. اي عمي عزل عزل، شوية حركة شوية ملاعب سحر يا ضرغام. من هسه عزل، من هسه انت مكلمني بالتمن الابيض، سوي برياني، سوي فد شغله يا معود، جوعتنا. تعال ضرغام، تعال يمي، تعال وليدي، تعال. هلا بالمختار حبيبي الغالي، هلا بالطيب. انت شلونك ضرغام، اخبارك؟ الحمد لله والشكر، انت شو اخبارك؟ والله نعمه من الله، ما طول انتم زينين اكيد اني زين. الدول وجهك الحلو. حبيبي الغالي انت، اموت عليك. اقول لك حبيبي ضرغام، عندك 4 صناديق، السالفة بيناتنا 4 صناديق عندنا 17 18 19 وال20 ضرغام. وعوف التم الابيض وعوف هالسوالف واربح 20 يلا نشوف 20 يا محفوظ البكر والسلامة. قلبها النوم قلبها. اقول لك ضرغام عندي سالفة وياك. هسه نشوف الجائزة؟ ابد لا ابد والله ضرغام السالفة يمي. يلا مو لو لا مو يمك يا حبيبي. ضرغام انت ايش تشتغل؟ قاعد. قاعد؟ ايه. دي تعال قوم وقف، دي قوم وقف وليدي، لك عيني ليرة ذهب. الف مبروك يا ضرغام. قوم كمل يلا، اريد تقلب المحل اليوم. وافرح قوم يا معود اسمع. الف مبروك يا ضرغام. طيب حبيبي عندك باكر غدوه تسوي غدا وتاكل. لا فطور. الف مبروك يا ضرغام وتصرفها بالعافية يا رب. حبيبي الغالي شكرا جزيلا. اذا احبه المشاهدين، الذهب كلش هواية بعد باقي بمحلتنا، وايضا المبالغ النقدية موجودة بكثرة. انتم همينا كثروا من ال SMS ات اللي على الارقام اللي راح تطلع قدامكم على الشاشة حتى تشاركون ويانا وتفوزون مثل ما فاز ضرغام بالليره الذهب. اذا ناخذ فاصل؟ ناخذ اتصال؟ يلا ناخذ اتصال. الو. الو السلام عليكم. وعليكم السلام، رمضان كريم. علينا وعليكم اجمعين. منو وياي؟ اسلام عباس. اسلام عباس، ايش قد عمرك اسلام؟ 15 سنة. 15 سنة، العمر كله يا رب. يعني يا صف انتي؟ رابع. رابع حبيبتي. زين اسلام انت شاطرة بالمدرسة؟ اي اكيد شاطرة، ما دام عندك وقت تشوفين محلتنا يعني شاطرة، مسيطرة. طبعا طبعا. زين منين تخابرين اسلام؟ من بغداد. من بغداد، من اي منطقة؟ من الاسكان. من الاسكان، هلا بيك حبيبه قلبي. هلا بيك اسلام. زين منو وياك دا يشوف من العائلة؟ بابا. بس أنا وماما. بس أنت وماما؟ سلمينا على ماما. شكرا. يلا ناخذ سؤال؟ يلا يلا. اسلام السؤال يقول، راح اسهل لك اياها. ما الدولة التي تنتج معظم أصناف الأجبان المختلفة بين جميع دول العالم؟ دنمارك، استراليا، فرنسا، لو فنلندا؟ فرنسا. صحيح. عافية بالشطورة، لا شاطرة. حلوة. صحيح. يلا من منو تحبين تاخذين الجائزة يا اسلام؟ بس قبل ما اريد اخذ الجائزة اكو خطبة للرسول اريد القيها. عندها خطبة تريد؟ يلا نسمع. يلا. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أيها الناس، إنه قد أقبل عليكم شهر الله بالخير والبركة والرحمة والمغفرة، شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام، وهو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله، أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاءكم فيه مستجاب، أسأل الله ربكم بنيات صادقة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه. حبيبتي الله يحفظك ويخليك باباتي، الله يحفظك ويخليك، بارك الله بيك، بارك الله بيك. يلا وافرح دوم من تشوفين ويانا قرابين المحل، هناك ربحتي قرابين المحل. ألف مبروك يا إسلام، هاي طبعا من أبو المالية، بدون ما تختارين ربحتي ويانا ليرة ذهب. ألف ألف مبروك يا مبروك إسلام عليك. ألف مبروك. يلا نروح نسوي السحبة. يلا. اللي هو السؤال الأول بالجزء الأول من محلتنا ويا الشيف خلدون. السؤال كان شنو اسم المقهى اللي يقعد بيها فلاح؟ طبعا. هواية مجاوبين دندش وراح نسويها بسرعة. يلا 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. يلا. مقهى دندش نورس الجنوب. مبروك. ألف مبروك نورس الجنوب، ألف مبروك، ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي، تصرفها بالعافية يا رب، وشكرا جزيلا على مشاركتك. وشارك أيضا بالسؤال الثاني من الجزء الثاني من برنامج محلتنا، لأن ممكن راح تفوز ويانا. مشاهدينا الكرام، الكل ينزل تطبيق FIB، لان اكيد راح تحتاجوه اذا تفوزون ويانا، لان جوائزكم راح تنزل هناك بحساباتكم على الموبايل. احنا راح نروح لفاصل قصير جدا ونرجع لكم مرة ثانية، لا تبتعدون، لا تنسون share واربح. مختار، ايش قد طلعت الضريبة؟ اقول لك وليدي انتم ما شاء الله خوش شغل، بارك الله بيكم، خوش شغل، الحمد لله، وتكبر بالمحل، الحمد لله والشكر. هاي الملاعب السحريه برا دي، شوف شوف راف. اي شنو قصدك؟ طيب ايه بعد حسنا راح يوقع البقالة فوق راسنا. لا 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 تخافين، لا تخافين، رمضان والله كريم. توقع فوق راسك، طبعا توقع فوق راسك. دي شوفي الغراض اللي جايبتها، دي شوفي الغراض، الاساس كله هيك هسه كله. رمضان كريم مختارنا، رمضان كريم. يعني انسى الموضوع، تعال مختار بعدين نحكي بهاي الموضوع المحل. تعال. أحبتي المشاهدين، رجعنا وياكم مرة ثانية ونستكمل باقي فقرات برنامج محلتنا حتى ناخذ اتصالاتكم أكيد وتفوزون ويانا. مو تنسون تفوتون على صفحتنا على الفيسبوك وتشيرون ال live، وأيضا تعلقون على ال live لأن أكيد بها جوائز كلش هواية، وأيضا تجاوبون على السؤال الحلقة. الكومنتات كلش قليله على ال live واحنا ما راضين على هالشيء. ابو المالية راح يزعل، لان ابو المالية كلش كريم، اذا شاف الكومنتات هواية اكيد الجائزة راح تكبر اكثر واكثر، واذا تشيرون ال live همنا واكيد راح الجائزة تكبر اكثر واكثر واكثر واكيد. زين هاي شنو معنات share بالله وليدي؟ يعني يشيرون شلون؟ يعني يشيرون بالله، يعني يشاركون، يعني يشاركون المباشرة الحلقة. من يفوت على الحلقة؟ ليش يشاركون؟ لا لا راح يشاركون، راح يشاركون اكيد. انا يشاركون، ليش بدهم يشاركون؟ تعرف ليش؟ حتى يشاركوها للحلقة، حتى غير ناس اصدقائهم يشوفوها للحلقة، هم يشاركوها ويشيروها يعني. هسه افتهمتوا مو؟ اي يلا اكيد. ولا تنسون تدزون SMS ات على الارقام اللي راح تظهر قدامكم على الشاشة، لان على ضوءها راح يرجع الكنترول يخابركم وتشاركون ويانا بالمحله. صحيح. ولا تنسون اكيد سؤال الحلقة موجود ايضا على صفحتنا على الفيسبوك، تجاوبون عليه، وعليه ايضا اكو جائزة قيمة جدا جدا. طبعا اكو بشرى ساره، يوم السبت الجاي راح تكون اول سحبه لاول سيارة بهذا الرمضان. هلا هلا. اذا يوم السبت الجاي راح نسوي السحبه لاول سيارة تعطى كهدية من برنامج محلتنا بمناسبة شهر رمضان المبارك. ناخذ اتصال. الو. مرحبا. الو. مرحبا. مرحبتين. اهلا وسهلا. رمضان كريم. علينا وعليكم، شكرا. من ويانا؟ نيفين من كركوك. نيفين من كركوك. يا هلا بنيفين، شلونك؟ وبأهل كركوك. الحمد لله، الله يخليك، انت شلونكم؟ نعمه من الله، اذا انت زينة. نيفين. الله يخليك، الله يخليك مختار. حبيبتي. نيفين. نيفين. نعم. يعني شنو نيفين؟ صدق شنو معنات نيفين؟ والله ما اعرف. لا انا ما اعرف، تدرين؟ شفتي الصدفة؟ انت ما تعرفين وانا ما اعرف. اكو واحد ما يعرف معنى اسمه يا نيفين. كان جوجلتيها يا معوده، جوجل. جوجليها. جوجل جوجل. عيني نشوف السؤال. نعم. يلا نختار سؤال. نعم. يا محفوظة البقى والسلامة يا نيفين، ما هو عدد الألوان التي تظهر في قوس قزح؟ سهلة. شوفي قوس قزح، تعرفين؟ إيه؟ بمجموعة من الألوان. يابا 7. صحيح. هاي شنو؟ صحيح. نيفين ترى ما دا أعرفك والله، صدوق كذا تخليني أخلص. لا والله عمي انت شاطرة والله. يلا يا نيفين حبيبتي الغالية، باباتي منين تاخذين جائزتك؟ أني لعيون أبويا مختار مال القرية، راح آخذ الجائزة من المختار. هلا. لا هسه مقبولة خلاص. هلا هلا بباباتي، ما حد يقدر يحكي. هلا بنتي. يلا مختار. نيفيني تعالي، تعالي وياي، تعالي بابا، تعالي تعالي. هاش دلولة. نيفين. نعم. وتشيكي اسم معنى اسمك، okay؟ okay تدلل. عندك 3 صناديق، 17 و18 و19، ايش حتختارين؟ 17 18 19. اي 18. شو تريدين؟ okay 18 اخذ. 18. بعيني عيني نيفين يا محفوظة البقى والسلامة. اوه شوفي شكو عاين اغششك، تعالي دا اغششك. اول شيء تروحين على التطبيق ال FIB مصرف العراق الاول، تنزلين التطبيق. نعم. خوش، وما يراد له شيء سهل، وما طول التيس مش نيفين مدبرتها. بيا صف انت نيفين؟ اني لا، اني ام لاثنين بنات. ما شاء الله ما شاء الله، والله صوتك مال وحده صغيرة. الله يحفظهم يا رب. الله يبارك فيك باباتي. الله يبارك. شو اسم بناتك؟ وحده ميليسيا وحده ماريتا. شلون؟ ميليسيا وماريتا. الله يحفظهم. حلو حلو، الله يحفظهم ويبارك فيهم. وماكو داعي اقول لك شنو معناتهم، لين ما حتعرفيها اساسا. ادري بيك، ادري بيك، سوالفك هاي ما تبطليها. يابا ربحت 100,000 دينار. ألف مبروك يا نيفين. ألف مبروك. على التطبيق رأسا فورا. ألف مبروك يا نيفين، تصرفيهم بالعافية يا رب. إذا مشاهدينا الكرام دزوا SMS ات بكثرة. الله يخليك. أهلا وسهلا نيفين. دزوا SMS ات على الارقام اللي راح تظهر قدامكم على الشاشة حتى تقدرون تشاركون ويانا وتفوزون بجوائز محلتنا، وايضا فوتوا على صفحتنا على الفيسبوك وجابوا على الاسئلة، وايضا شيروا ال live اللي موجود على صفحتنا على الفيسبوك، شيروه هسه، واريد التعاليق تكون كلش هواية، لان الجائزة راح تكون كلش كبيرة مقدمه من برنامج محلتنا وابو المالية كريم. بعد يومكم السالفة. هلا يلا ناخذ اتصال. الو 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 الو، مساء الخير. مساء العافية. رمضان كريم. رمضان كريم عليك وعلينا يا رب. اجمعين يا رب. من ويانا؟ سامر العراقي من النجف. سامر العراقي من النجف. سامر الغالي شلونك؟ سامي ابو عراق. سامي. يا هلا بيك سامي، شلون النجف؟ الله يسلمك، شلون صحتك؟ كل عام وانتم بخير يا رب. وانت بخير ودائما طيب، الله يحفظك ويخليك، يسلم عمرك الغالي. هلا بيك سامي. سامي. نعم. شلون المحلة؟ سولف لي محلتنا شلونها؟ خل اوصل لك رسالة للمحله. يلا. يلا، هو هذا الدار ايده. تحية معطره بالشوق المدير المالي يا ودي. هلا هلا عمي، من هسه طقيت، كمل. تحية معطره بالشوق المدير المالي وديها. الله. أي. وديها. وخص مخرجكم الفنان، وخصا كادر التصوير هم بيها. حلو. وخص مخرجكم الفنان وخصا كادر التصوير هم بيها. وخصا كل شخص موجود بمحلتنا ويحليها. الله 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 الله. حلوة حلوة سامي، حلوة حلوة حلوة. موجود بمحلتنا ويحليها. اي. نقول لك يا المختار، نقول لك. اي. نقول لك يا المختار، نقول برنامج مسرحي، نقول لك يا المختار، نقول لك. الله عليك يا سامي. الله حلوة سامي. سامي ابو المالية دا يخابر، خلينا نشوف. اكيد. الو. الو. لا دقيقة دقيقة، سامي ابو المالية دا يخابره. يلا. حلو. يلا سامي. شكو شكو سولف. اول شيء ربحت ويانا 100,000 مقدما، 1000 مبروك. هاي زينة. ثانيا ابو المالية دا يقول حولوه على بيت الهدايا. هلا يا الله. سامي هاي 100,000 راح تبقى محافظ عليها، وبيت الهدايا ممكن هذا 100,000 يزداد اكثر واكثر، وممكن يتضاعف اكثر واكثر. سامي تمام؟ نشوف حظك ويا دولاب الحظ. يلا توكل بالله. يلا الى دولاب الحظ. عافية عافية بالبطل. يا الله يا الله، توكل بالله. يلا بسم الله. خلينا نشوف حظك اليوم يا سامي. طبعا شكرا لاشعارك الحلوة. الله يسلمك يا حبيبي، والله انتم تستاهلون. حبيبي. لعبة البات. لعبة البات. لعبة البات. يلا. يا الله. تمام. عندك 4 ايادي، انت منو تختار يا ايد؟ اني؟ بلي. اكو وحده فارغة والباقي بها جوائز، ياهو تختار؟ ام الساعة. ام الساعة. ياهو ام الساعة، اني لو هو. اني لو هو. حسن لو فوزيه. الدكتور ام الساعة. الدكتور. يلا خلينا نشوف شنو طلع لك يا اي اليسرى. يا سامي. يا الله. يلا يلا بشر. وربحت ويانا 200,000 دينار. ألف مبروك يا سامي، وصارت 300,000. مبروك مبروك سامي. ألف مبروك يا سامي. إذا ربحت ويانا 300,000 دينار عراقي تصرفهم بالعافية يا رب، وشكرا جزيلا على الشعر الحلو وعلى الأعراض الحلوة وعلى الصوت الجميل اللي أسعدنا كلنا. تصرفهم بالعافية يا رب، وشكرا جزيلا على اتصالك. مشاهدينا الكرام مو تنسون تفوتون على صفحتنا على الفيسبوك، تشوفون ال live هناك مباشر محلتنا، تشيرون الحلقة وأيضا تعلقون كلش هواية برمضان سوا، لأن الجائزة راح تكون قيمة جدا جدا مقدمة من أبو المالية طبعا، وأنت تعرفوه بعد أبو المالية، أنا ما أريد أحكي. وأيضا تجاوبون على سؤال الحلقة اللي موجود على صفحتنا على الفيسبوك، سؤال بسيط جدا، إذا جاوبون عليه أكيد راح تفوزون ب 100,000 دينار عراقي. ناخذ اتصال. ألو. من ويانا؟ مساء الخير. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. رمضان كريم. أنت الأكرم علينا وعليكم إن شاء الله. بالصحة والعافية والسلامة على جميع كادر المحلة. يا هلا بيك. من ويانا؟ زينة من ديالة. مينا؟ زينة زينة زينة. يا هلا بيك زينة، شلونك باباتي؟ شلون صحتك؟ الله يسلمك عمو، شلونك اخباركم؟ اخبارك شكو ماكو؟ سولفينا سويتي اليوم؟ لو ما سويتي اكل شمرتي على والله قاعدة ساكته بالبيت. حلو. حلو. يلا اليوم يا عيد زينة. ميلاد بنتي واريد تهدوا لها اغنية بما انه هي قاعد تسمعكم. يلا منين تختارين جائزتك؟ من يا شخصية من شخصيات ها سؤال اوقفي والله دخل. يلا ريان. يلا السؤال يقول يا زينة، تيهت والله العظيم. أين تقع شلالات نياجرا؟ الولايات المتحدة الأمريكية، جنوب أفريقيا، أم ماليزيا؟ شلالات شنو؟ نياجرا؟ اي معروفة. بامريكا الشمالية. هي بين كندا والولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة. صحيح. عافية. الولايات المتحدة الأمريكية، إجابة صحيحة. يلا يا زينة، منين تاخذين الجائزة؟ من يا شخصية؟ من انصاف. هلا بانصاف. يا هلا يا عمي هلا. طقيتي بعد شو تريدي؟ احسدني واختارنا. شلون الزينة؟ هلا رمضان بيك حياتي، كريم. شلونك؟ شو اخبارك؟ رمضان كريم. حياتي الله اكرم علينا عليك، تسلمين. طبعا اول شيء حبيبتي. عايدي البنوته الصغيرة وقولي لها انصاف تقول كل عام وانت بخير. وانت بالف خير يا بوسيها عمري. بمكاني امانه. ها؟ اقول لك بوسيها بمكاني امانه، وهاي عيديه راح تجي لها من انصاف للبنوته الحلوة. شلون والله ما دا سمعت شو تقولين؟ هاي عيديه عيد ميلادها من الصوفه خاله انصاف الحلوة للبنوته الصغيرة. تسلمين حبيبتي. يلا حياتي اختاري 21 22 و23، اي صندوق او اي رقم؟ اختار ان شاء الله شو تقولين؟ كيف؟ هي تقول 21 وانا اقول 22، راح اختار عليها. عليها يلا، 21؟ هي تقول 21. يلا 21، خلينا نشوف 21 21 بس ب 100,000 من مصرف ألف العراق مبروك. الأول FIB. ألف مبروك. ألف مبروك يا زينة، ألف مبروك. نزلي تطبيق FIB على موبايلك مصرف العراق الأول. وتسوين حساب بالبنك، لأن أكيد راح ينزل هذا المبلغ أوتوماتيكيا، وأنصح كل المشاهدين ينزلون هذا التطبيق يمهم، لأن راح يستفادون منه كلش كلش هواية، لأن أكيد راح تفوزون ويانا، وهذا الرصيد راح ينزل على حسابكم على الموبايل. share واربح الحلقة. share واربح هسه share واربح، وعلقوا برمضان سوا على حلقتنا المباشرة اللي موجودة على الفيسبوك، لان اكيد راح تفوزون بجوائز قيمة جدا جدا. زين مختار، السبت ايش عندنا قلنا؟ نعم يابا عندنا سيارة اكيد، والسحبه مالتها 0 كيلو واربع. اريدكم شنو؟ تتمرغلوا هيك دق مسجات، لان ترى سيارة بالباكيت. اكيد دزوا مسجات على الارقام اللي راح تظهر قدامكم على الشاشة حتى حظوظكم تزداد، حتى تفوزون بالسيارة الجديدة. 24 اكيد zero. مشاهدينا الكرام راح نروح الفاصل قصير، نرجع لكم مرة ثانية، لا تبتعدون. وياكم مرة ثانية أحبة المشاهدين حتى نكمل ويا الجوائز اللي أكيد راح تفوزوها ويا السحبات اللي راح نسويها على الفيسبوك. شيروا الحلقة هسه وزيدوا من التعاليق رمضان سوا على صفحتنا على الفيسبوك، لأن راح تفوزون بجائزة قيمة جدا جدا مقدمة من برنامج محلتنا وقناة ال UTV الفضائية. وأيضا جاوبوا على سؤال الحلقة الموجود على الصفحة. مو تنسون ايش قد ما تدزون SMS ات على الارقام اللي راح تظهر قدامكم على الشاشة، حظوظكم راح تزداد اكثر واكثر حتى تفوزون ويانا بالمبالغ النقدية الكبيرة جدا المتواجدة بمحلتنا، وايضا بالسيارات الجديدة وال0 كيلومتر اللي يوم السبت راح نسوي اول سحبه على اول سيارة من مجموع 4 سيارات. اهلا بيك حسن. اهلا بيك فلوكي، شلونك؟ الحمد لله بخير. محضر لنا في شيء؟ عجبتك الخلطة اللي سويتها اليوم؟ بعد لا تذكرها هاي. ليش؟ ما اريد اشمها بعد. لا تخبر، هاي خلطه. شنو خلطه؟ اخذ اتصال يلا. يلا ناخذ اتصال ونقول الو. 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 مساء الخير. مساء النور. رمضان كريم. علينا وعليكم. عزيزتي منو ويانا؟ صفا. صفا، من وين صفا؟ من الانبار. من الانبار. الانبار، تحياتي يا لك هلا. ولكل اهالي الانبار. جاهزة نختار لك السؤال؟ صفا جاهزة؟ جاهزة. يلا. السؤال يقول: ما هي الدولة التي تحوز أكبر عدد من البحيرات العذبة ضمن حدود أراضيها؟ عندك أربع إجابات اللي هم إسبانيا، الدنمارك، بلجيكا أو فنلندا. أو فنلندا. لندا. فنلندا صحيح يا صفا. صحيحة يا صفا، إجابة صحيحة. من وين تحبين تاخذين جائزتك؟ من يا شخصية؟ من المختار. هلا. المختار. هلا بصفاوي، هلا باباتي، شلونك؟ أنا أعزل. نعزل نعزل احنا. انا اعزل اخبارك هسه. بنتي؟ خل اروح البيت انا. عزل طارق. يا صف انتي صفا؟ خامس. يا خامس. ابتدائي. يا هلا بيك. وشلونك انتي بالدراسة؟ اخاف مضيعتها لعب، ادري بيك. لا شاطرة. صدوق؟ شاط يلا. والله. يلا صفا تعالي بنتي. عندنا بقت صندوقين، ال 17 وال 19، ايش حتختارين؟ 19. 19. يلا زين. ماما وبابا يمك؟ لا سولفي لي. بابا مريض بس ماما يمي. ليش ايش بيه؟ سلامته حبيبتي. العافية. الله يسلمك. يلا. اقول لك صفا ربحتي ليرة ذهب. الف مبروك يا صفا. ليرة ذهب لك. مبروك. الف الف مبروك، ربحتي ويانا ليرة ذهب. وافرح دوم من تكون ويانا درابين المحلة، درابين المحلة. الف الف مبروك يا صفا، ربحتي ويانا ليرة ذهب تصرفيها بالعافية يا رب، وشكرا جزيلا على اتصالك. دزوا SMS ات ايش قد ما تقدرون، لان ما بقى شيء على سحبه السيارة اللي هي يوم السبت راح تكون، واي واحد يدز رسائل اكثر اكيد راح تكون حظوظه اكثر حتى يفوز ويانا بالسيارة. ولا تنسون ايضا تشيرون الحلقة، حلقة ال live موجودة على الفيسبوك، شيروها وعلقوا عليها ايش قد ما تقدرون برمضان سوا، لان اكيد راح تفوزون بجائزة قيمة جدا مقدمه من برنامج محلتنا وايضا من قناة اليو تي في الفضائية. ناخذ اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم. رمضان كريم، نعاد عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله. أجمعين يا رب. من ويانا؟ المحلة الطيبة العزيزة. الله يخليك يا رب. الله يسلمك. سلام من ويانا؟ للجميع. من ويانا؟ وياك مجتبى حسين من الديوانية. مجتبى، يا هلا بمجتبى، شلونك؟ الله يسلمك، الله يحفظك. مجتبى شو فطرتوا اليوم؟ اليوم تبسي وتمن ولبن. ألف عافية. أنت تعرف ويا شيف خلدون كنا مسوين تبسي همينة؟ اي شفته. هو اليوم. يلا يا مجتبى. الله يسلمك. يلا نسأل السؤال؟ نعم تفضل. يلا مجتبى، السؤال يقول: متى بدأ أول قطار سكة حديد في نقل الركاب والبضائع؟ هل عام 1830 أم 1853 أم 1845؟ هذا سؤال صعب شوية. 1830 لو 53 لو 45؟ إن شاء الله 30 نقول. صحيح. إجابة صحيحة يا مجتبى. يلا منين تحب تاخذ جائزتك؟ مختارنا الله بالخير. الله بالخير والبركة وليدي. لا ايش طلعت هاي؟ احنا نروح للبيت عمي، احنا نروح للبيت. اخبارك؟ صحتك؟ اكو شغله مختار، دقيقة مختار، اني اوجه رسالة الى المخرج الكريم والى المشاهدين، اني استمحيكم عذرا، راح نلغي صناديق المختار احسن، يا اما احنا كلنا نروح للبيت. هذا مختار الخير والبركة، عندنا غيره. اكيد طبعا. يلا مختار. يغارون من عندي. فرحان. تعال وليدي تعال. تعال، بقى صندوق واحد باقي لك حبيبي الغالي. نعم. اقول لك اول شيء شريد من عندك تنزل. نعم. على التطبيق مصرف العراق الاول. خوش ان شاء الله. ال FIB، تنزل التطبيق لان هاي الفلوس حتنزل. 100,000. ألف برصيدك. مبروك يا مجتبى. عافية. ألف ألف مبروك يا مجتبى. نزل هذا التطبيق يمك وسوي حساب على الموبايل، وأوتوماتيكيا هذا المبلغ راح ينزل يمك وعلى حسابك وباسمك اللي هي 100,000 دينار عراقي. يلا يا طارق، راح نسوي هسه سحبة الفيسبوك اللي هو سؤال الحلقة. يلا يا طارق نقرأ السؤال. السؤال يقول: ايدي ثقيلة بس ضربتي حلوة وجميلة، من الغابة آخذ وعلى الورق أرسم وبالورشة أبني، منو أني؟ طبعا الإجابة هي النجار. النجار أكيد. وأكو كاتبين خشب طارق، أكو كاتبين خشب متعلق بالنجارة. أكيد أكيد. يلا نعتبره جواب صحيح، اللي قايل خشب أو اللي قايل نجار. يلا نبدأ على التنازلي. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. اختاريت ياسر محسن مجاوب الخشب. ألف مبروك يا ياسر. يا ياسر ألف مبروك يا ياسر، ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي، تصرفهم بالعافية يا رب، وشكرا على مشاركتك ياسر. أيضا فوت على الصفحة وعلق برمضان سوا، ايش قد ما تعلق راح تزداد فرصك انه تفوز اكثر، ممكن تضاعف هاي ال 100,000. هسه فوت وعلق رمضان سوا، وايضا شيروا ال live لان ممكن تفوز وتضاعف هاي ال 100,000. السبت شكو، السبت شكو. اوه اكو سحبه كلش كبيرة، اذا تدزون SMS ات، ايش قد ما تدزون SMS ات حظوظكم راح تزداد اكثر واكثر حتى تفوزون بالسيارة اللي راح تعطى السبت الجاي. يلا تاخذ اتصال. الو السلام عليكم، رمضان كريم. السلام علينا وعليك يا رب. منو ويانا؟ حبيبتي حياتي وياك رجاء رشيد. رجاء حسين، يا هلا بيش رجاء، منين تتصلين؟ رجاء رشيد قلبي. رجاء رشيد. اي نعم حبيبتي. منين رجاء؟ من الديوانية. الديوانية، الله. طبعا رمضان كريم عليكم وعلى المحلة كلها وعلى الكادر وعلى المصورين بالاخص يعني. علينا وعليكم يا رب. رجاء تسلمين حبيبتي. يلا ناخذ الجميع ان شاء الله. حياتي. ناخذ السؤال. ناخذ السؤال. يلا رجاء. السؤال يقول: منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة تسمى بمنظمة الفاو أم منظمة اليونيسف أم منظمة اليونسكو؟ أنت تقول اليونسكو؟ اليونسكو صحيح صحيح يا رجاء. يلا رجاء بسرعة، من منو تاخذين الجائزة؟ من فوزي وفوزية. من فوزي وفوزية، وأخيرا. إن شاء الله. بعد شو تريدون؟ ماكو. okay. يلا إن شاء الله يربحوني. نعم. شنو؟ ما اسمع. okay، عندي 9 و10 و11 و12، يا صندوق تختارين؟ تقول الارقام عندي اياهن؟ لا عندي بس 10. بس 10؟ لا عندي 9 و10 و11 و12، يا صندوق تختارين؟ 9 و10 و11 و12. اي 12، قول 12 و12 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 ب 300,000. ألف مبروك يا رجاء. طبعا للسرعه لان ما بقى لنا وقت هواية راح نسوي سحبات الفيسبوك. هسه فوتوا على الفيسبوك وعلقوا رمضاننا سوا لان اكيد راح تربحون ويانا. يلا نبلش. يلا نقول هسه ال live اللي موجود على الفيسبوك. 9 10 لا 9 10 8 7 6 5 4 3 2 1. حسن محمد قاسم، ألف ألف مبروك. ألف مبروك. حسن محمد، ألف ألف مبروك، ربحت ويانا 100,000 دينار مقدم من برنامج محلتنا على ال UTV، وأيضا 100,000 مقدم من مصرف العراق الأول. ألف ألف مبروك. إذا هذا كانت السحبة مالتنا الأخيرة. مشاهدينا الكرام ابقوا ويانا لأن جوائزنا كلش هواية واكيد راح تربحون ويانا. راح نشوفكم باكر ان شاء الله بالجزئين، الساعة 5 والساعة 11، ويا جوائزنا الكثيرة كلش كلش. تصبحون على الف الف خير ورمضان كريم. هذا خطك لسه خطك. من اسعد ايام المحب الحبايب.